مريم يا جماعة بتختم القرآن كل 6 أيام مرة، صح يا مريم؟ كم بتقرأ في اليوم؟ 5 أجزاء. 5 أجزاء. ليش يا مريم أنت هالقد مركزة في القرآن الفترة هاي؟ أول إشي عشان بيريحني. تاني إشي عشان في آيات تتطبق اللي إحنا فيه. في زي مثلا الله خير حافظ وهو أرحم الراحمين، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. يعني بتطبق على اللي احنا هلا فيه في الوضع هذا، وبما انه احنا في وقت فراغ وفيش مدارس فيش دراسة، فيعني بحاول اقضي وقتي في اشياء مفيدة. من فائها الى نونها الى بقعة المسرى، من اسمها الى رسمها سبحان من اسرى، جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى، أرض مباركة إلى يوم النشور، أرض يفوح العز فيها كالزهور، فيها فتوحات الأولى كانت تدور، في عزة تسمو بها المجد فخور، مجد فخور. ومع حماس المسلمين لهذا الإنجاز العظيم، حطم عماد الدين زنكي بلا هوادة محاولات الصليبيين لاستعادة تلك الإمارة. بالفعل أصبحت هذه الفتوحات البارزة شرارة أشعلت غضب الشعوب المسلمة ضد حكامها، وأضفت لعماد الدين مكانة خاصة في قلوب المسلمين، بيد أنه لم يعش طويلا ليشهد بعينه تحرير بيت المقدس. فقد استشهد أثناء حصار قلعة جعبر عام 541 هجريا، حيث استشهد اغتيالا على يد أحد خدمه. دكتور، كيف أثر استشهاد عماد الدين زنكي على مسار الأحداث؟ يعني بعد استشهاد عماد الدين زنكي ظن الفرنجة أن الأمور انتهت، وأنه خلاص يعني هذا الكابوس بين قوسين الذي كان يعني قد أطل عليهم وأسقط الرها. نعم. يعني اللي هي فتح الرها، وهي واحدة من كبار يعني الكونتيات الأربعة التي كانوا قد بنوها، ظنوا أن هذا الأمر انتهى، فمباشرة عادوا وأخذوا الرها، لكن لم يتمكنوا من أخذ القلعة. وفقط الخلل اللي كان عندهم في الفهم أنه ظنوا أن الأمور انتهت بمقتله، ولم يعلموا أنه خلف وراءه من هو أقوى منه، ونور الدين محمود ابنه. فبالتالي كان يعني أثر استشهاده في ذلك الوقت لولا وجود نور الدين محمود لكان أثره كارثيا، لكن بسبب وجود نور الدين محمود تم جسر هذه الهوة مباشرة. كمل. نعم. نور الدين محمود تسلم القيادة بعد رحيل والده الشهيد عماد الدين زنكي، وكان شابا قويا من أعظم قادة المسلمين الذين حاربوا الصليبيين في الشام. اعتقد الصليبيون أنهم يستطيعون استعادة الرها بعد وفاة عماد الدين، لكنه أذاقهم من نفس كأس والده، بل وأقسى من ذلك، فقد أسر أمير الرها الصليبي جوسلين ووضعه في السجن حتى مات. وبدأ نور الدين بالتوجه إلى دمشق، حيث كانت تعد إحدى أهم المدن في الشام لقربها من شمال فلسطين والحدود الصليبية. ويحاول الصليبيين وبشكل متكرر الاستيلاء على دمشق، لكنهم في كل مرة يفشلون فشلا كبيرا وينسحبون، خاصة خلال الحملة الصليبية الثانية في عام 543 للهجرة، الحملة التي فشلت بشكل مخيف ومروع أمام أسوار دمشق بعد استبسال أهلها في الدفاع عنها. يقول ابن الأثير عنه: قد طالعت تواريخ الملوك المتقدمين فلم أرى بعد الخلفاء الراشدين وعمر بن عبد العزيز أحسن سيرة من الملك العادل نور الدين، ولا أكثر تحريا للعدل
والإنصاف منه. يستولي نور الدين على قلوب الناس، فمع بأسه وقوته كان يفضل حقن دماء المسلمين، فلا يلجأ للحرب إلا بعد انتهاء كل محاولات المفاوضة والسلم مع الأمراء. وبهذا النهج الحكيم استقرت سلطته في الشام وشمال العراق بلا تحديات، خاصة بعد زواجه من بنت معين الدين والي دمشق، لينتقل إلى المرحلة الثانية من خطته، حيث وجه نظره نحو مصر. يا قدس يا سيدتي معذرة فليس لي يدان، وليس لي أسلحة وليس لي ميدان، كل الذي أملكه لسان، والنطق يا سيدتي، والنطق يا سيدتي أسعاره باهظة والموت بالمجان. يا قدس يا سيدتي ما لي يد فيما جرى، فالأمر ما أمر وأنا ضعيف ليس لي أثر. عار علي، عار علي السمع والبصر، وأنا بسيف الحرث أنتحر، وأنا اللهيب وقادتي المطر، فمتى سأستعر؟ الله غالب. استولى نور الدين محمود على قلوب الناس، وانتقلت خطته باتجاه مصر التي كانت مليئة بالتحديات، فالدولة الفاطمية تحكم مصر لفترة طويلة، ولذلك كانت أجيال الشعب المصري معتادة على النظام الفاطمي، كما أن الحكم الفاطمي كان صعب الاختراق، خاصة مع سيطرة الوزراء على الحكم، بالإضافة إلى توجه الصليبيين إلى مصر ومحاولتهم المنافسة على السيطرة عليها. وفي يوم من الأيام جاءت الفرصة المناسبة لتدخل جيش نور الدين في مصر، عندما استنجد فيه الوزير شاور، وهو وزير الخليفة الفاطمي العاضد، استنجده ضد خصومه في الحكم الذين استعانوا بالصليبيين، فأرسل نور الدين جيشا إلى مصر بقيادة أسد الدين شيريكوه وابن أخيه صلاح الدين رحمهم الله، فدخل مصر وأوقف الزحف الصليبي. للأسف لم يمضي وقت طويل حتى قرر الوزير شاور اللجوء إلى الصليبيين للمساعدة ضد نور الدين، ومع هذا تمسك نور الدين محمود بوجود الجيش الشامي في مصر، وظهرت فرصة عظيمة له عندما هاجم الصليبيون مصر من الإسكندرية، فأرسل أسد الدين شركوه ابن أخيه صلاح الدين مع الجيش الشامي لمواجهتهم في معركة الإسكندرية. في حصار الإسكندرية جمع الصليبيون جيوشهم وتحالفوا مع جيوش مملكة بيت المقدس اللاتينية والإمارات الصليبية الأخرى. رغم ذلك نشبت خلافات بين الأحزاب الصليبية، حيث تضاربت مصالحهم وانهار الحلف الصليبي، وفشلت حملتهم بفضل ثبات الشعب بقيادة صلاح الدين الأيوبي بعد توفيق الله سبحانه وتعالى لهم. ازداد موقف الجيش الشامي في مصر قوة، وضعف موقف الوزير شاور الذي تم اعتباره خائنا من قبل السكان. وفي محاولة اغتيال فاشلة قام الوزير بمحاولة تسميم رموز الجيش الشامي، خاصة أسد الدين شيريكوه، مما فتح الفرصة لقتله بعد أسره بموافقة الخليفة الفاطمي العاضد. واستغل الخليفة الفاطمي الفرصة وعين أسد الدين شيريكوه وزيراً خلفاً للوزير القتيل. بعد شهرين فقط توفي أسد الدين، وتم تعيين صلاح الدين وزيراً للعاضد ونائباً لنور الدين في مصر. عمل صلاح الدين على ترسيخ حكم نور الدين في مصر بشكل كامل، وأخمد الثورات والفتن التي حدثت في مصر في ذلك الوقت، وقضى على كل من كان يحاول مراسلة الصليبيين وتعاون معهم. اكتملت المرحلة الثانية من ملحمة نور الدين التحريرية، ولقب نور الدين محمود بسلطان مصر والشام. ولكن قبل أن يحلم بالانتصار النهائي، شرع نور الدين في الإعداد للمرحلة الحاسمة والأخيرة من خطته الجريئة للتحرير. كان يحلم برؤية
تاريخية مشرقة، وبدأ بدك حصون الصليبيين وقلاعهم. وفي مدينة حلب أمر بصناعة منبر فني فائق الجمال لا مثيل له في تاريخ الإسلام، خصيصاً للمسجد الأقصى المبارك استعداداً للتحرير الكبير. وفي عام 569 للهجرة مات هذا البطل العظيم قبل أن يشهد تحقيق حلمه الكبير. دفن البطل في دمشق، وظل قبره معلماً بمدرسته النورية في البلدة القديمة من دمشق، ليظل إرثه خالداً يلهم الأجيال القادمة للنضال والجهاد في سبيل الحق والحرية والعدالة ورفعة دين الله سبحانه وتعالى. عندما انتشر خبر رحيل الملك العادل نور الدين محمود، ظنوا أن الأسد قد غادر عرينه دون أشبال تحميه، فاعتبر الصليبيون أن المعركة ستحسم لصالحهم. الواقع فإن المشهد تعقد كثيراً داخل البيت الزنكي، واندلعت الخلافات والصراعات بين الأمراء بشكل حاد، خاصة فيما يتعلق بخلافة نور الدين. وبدأت بوادر الفتن، فانتفض الغيورون منادين بصلاح الدين القائد الشجاع في مصر، والذي اشتهر كأحد أبرز وأقوى أمراء نور الدين محمود. تميز صلاح الدين الأيوبي بقدرته على الاستفادة من تجارب السابقين، لأنه للمرة الثانية في تاريخ المسلمين أعاد استخدام الخطة السابقة مع تجنب الأخطاء الأولى. إن الشعوب المسلمة تتوق إلى قائد ذو رؤية ثاقبة وشخصية قوية، قائد ذو عزيمة ينبذ الفرقة والنزاعات في صفوف نظرائه من الأمراء والقادة. وقد كان صلاح الدين هو القائد الذي وحد الأمة وأتم توحيد الشام ومصر. بعد أن تولى صلاح الدين القيادة وأتم توحيد الشام ومصر، ظهر أمامه تحد كبير، وهو مواجهة الجيوش الصليبية الموزعة على خط الساحل وداخل المدينة المقدسة، وهم مجهزون بأفضل الأسلحة والدروع من أوروبا. سيكون على صلاح الدين أن يقدم للناس وعداً بالنصر، وهذا ليس تحدياً عسكرياً فحسب، بل هو أيضاً رحلة لاستعادة الحرية والكرامة. التشابه بين نور الدين وصلاح الدين الأيوبي في أسلوب القيادة كان كبيراً جداً في الحكم والتدبير، فكان رحمه الله يميل إلى حقن الدماء وتغليب الحلول الدبلوماسية إلا في حالات الضرورة. لذلك استطاع رحمه الله تعالى أن يعيد توحيد الشام ويصلح الخلل. بدأ صلاح الدين رحمه الله رحلته الملحمية من بادية الشام، واعتمد في استراتيجيته الحربية أسلوباً حلزونياً ليحاصر القدس من جميع النواحي ويقطع طرق الإمدادات ويخنق الصليبيين. ولهذا كان من اللازم أن يستدرج الصليبيين إلى معركة كبرى ويكسر فيها شوكتهم ويسهل من خلالها المسير إلى القدس، فكانت منطقة حطين وهي أشهر معارك صلاح الدين، وكانت قريبة من بحيرة طبرية في عام 583 للهجرة. فهاجم صلاح الدين حصن طبرية الاستراتيجي، وكان نصراً عظيماً للمسلمين، فتحت له أبواب الطريق نحو بيت المقدس، وانهارت معاقل الصليبيين تباعاً أمام تقدم صلاح الدين وتكتيكاته البارعة. عذراً يا صلاح الدين، وأنت الذي وصلك خبر اعتراض أمير الفرنجة أرناط الذي احتل قلعة الكرك في الأردن، ومن هنا راح يقطع الطريق على الحجاج المسلمين المتوجهين من الشام نحو الحجاز، فكان يقتل الرجال ويسبي النساء. قولوا لمحمدكم يخلصكم، كلمات قالها أرناط والي الكرك الصليبي عندما غار على قافلة تجارية كبيرة متجهة من مصر إلى الشام. ولم يعلم أرناط كيف سيكون وقع هذه الكلمات على المسلمين في مصر والشام. فلما سمعت
ما قاله بكيت وانسابت الدموع على عينيك، وقد قلت قولتك المشهورة: أنا سأنوب عن رسول الله بنصرة أمته. وهذا ما كان منك أيها البطل. هذا الرجل كان كثير الغدر والأذى للمسلمين، فقد كان بأفعاله الغبية سبب بإسقاط أعتى الإمبراطوريات. بعد انتصار حطين وقع أسيراً، وقلت له: يا أرناط، أنا أنوب اليوم عن رسول الله بالدفاع عن أمته. مسرى حتى نرى أن المسلمين ليسوا عرباً فقط، وأن الإسلام يعز أهله ويرفع شأنهم على اختلاف مشاربهم. مسرى حتى نرى أن نور النصر قريب من المؤمنين إذا هم عقدوا العزم وأخلصوا النية وجمعوا بأسهم. مسرى حتى نرى أن النصر للمسلم ليس دائما بالظفر على العدو وتحقيق الفتوحات ودخول البلاد، إنما قد يكون النصر أقرب له من ذلك، بالشهادة في سبيل الله سبحانه وتعالى وبالفوز برضا ربه، كما حدث لشرف الدين مودود وعماد الدين زنكي، فما تحررت القدس إلا بعد استشهادهم. تاريخها العابق قد أزكى الزمان ثرى، قدسية الأخبار لا سيف بها يروى، فيها جميع الأنبياء صلوا وزد أمرا، لم يجتمع في غيرها سرا ولا جهرا. المجد للأقصى على مر العصور، مهما طغى العادي عليها بالشرور، دوما سيبقى في الفؤاد لها حضور، حتما سيشهد مجدها كل غيور، كل غيور. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى، جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى، بجمالها درى.